رفقا أقلبي فإن الشوق يؤلمني يذكي لذى النار في الوجدان والبدن. هاجت شجون بذكراهم وما برحت قلبا يداري لهيب البعد والشجن. يا سامعي غب أحباب منازلنا بعد الذي ساد في المعتاد والسنن. غابت سجايا الصفا بين الورى رحلت هامت قلوب بداعي العذر والفتن. قل الولا في الأولى كانوا لمكرمة نعم الحمى في شديد الضيق والمحن. إثارهم كان أولى للنفوس سمت عما يحابي رضاهم خشية الظنن. بر بضيف وإن ظنت معيشتهم حفوا بشيخ وإن ولى من الوهن. فالعهد والوعد فيهم نزعة عرفت دوما بصدق وإيفاء بلا منن. ما أصعب العيش في عصر أزال عرى كانت فعاش قريب غربة الوطن. ولم يجد من لدى الضوضاء يسمعه ولو رأى من رأى في زحمة المدن. يا شاكي الغيظ والأحزان والألم صبرا فلا من يواسي اليوم في حزن. شكواك لله إن الله مقتدر يغير الحال من سوء إلى حسن. رفقا أقلبي فإن الشوق يؤلمني يذكي لذى النار في الوجدان والبدن.